بالنسبة اي باش تواصل ولا ماكش باش تواصل؟ سهلة ياسر. الكلام الكل تحكيها في ال conférence de presse. الكلام ما فهمناش، احنا نحبوا نفهموا. خلينا نمشي. عقد وما عقدش، باش تكمل ولا ماك؟ بالفعل مكتوب. التوانسة من حقهم التوضيحات. اي، باش تكمل ولا ماكش باش تكمل؟ يهديكم ربي. نعم. ماشي مزيان. ماناش جلال القادري باش يواصل مع المنتخب الوطني ولا؟ جلال القادري عقده انتهى مع المنتخب. بالنسبة للمستقبل نتمنى. كيفاش ترى déception؟ شنو هي اسباب الخيبه ذي؟ الكل تحكيها في ال conférence، merci. عندنا شنو قعد؟ تصبح على خير، merci beaucoup، بارك الله فيكم. سي جلال، الكلمة للشعب التونسي. كل تحكيها في ال conférence، merci.